السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا من جديد في طبعا فيديو جديد يتعلق طبعا بالدالة الأسية النيبيرية. وفي هذه الحصة إن شاء الله سنتطرق فقط إلى نهايات ديال الدالة الأسية. فعندنا الخاصيات المهمة جدا، هو أن الليميت ديال ليكسبونسيال دو إكس لوسك إكس تون فيغ بلس لانفيني بلس لانفيني اللي مهمة، والليميت ديال ليكسبونسيال دو إكس بلا هاد ان على إكس عطينا بلس لانفيني، ولا كان عندنا ثاني إكس أس ان طبعا عطينا بلس لانفيني. مثلا عندنا ليكسبونسيال دو إكس على إكس أس 3 عطينا بلس لانفيني على مثال. ثم عندنا ليميت ديال ليكسبونسيال دو إكس لوسك إكس تون فيغ موان لانفيني عطينا طبعا زيرو، والليميت ديال إكس ليكسبونونسيال دو إكس إكس تون فيغ ناقص عطينا زيرو، أو ليميت ديال إكس أس ان أس 3 أس 4 أس 17 ليكسبونونسيال دو إكس عطينا زيرو. والنهاية هذه الأخيرة ديال ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس ناقص 1 على إكس لوغسك إكس تون فيغ زيرو عطينا 1. غنديرو أمثلة تطبيقية لهاد الخاصيات. فمثلا عندنا ليميت ديال 2x moins 1 l'exponentielle de x tend vers طبعا الموان لانفيني. طبعا x tend vers الموان لانفيني، يعني شوف انا في موان لانفيني هذه هنا موان لانفيني ياك، عندنا جوج في موان لانفيني طبعا ناقص واحد، اذا هذه عطاتنا موان لانفيني، وهي شوف انا في موان لانفيني عطينا زيرو. هنا الشكل غير محدد، لكن هاد الداله كي دايره عندنا لاحظوا معمله. إلا خرجنا شكل غير محدد وهي معمله غنشروها، او العكس إلا كانت منشوره وخرجنا شكل غير محدد غنعملوها. دابا هي معمله وخرجنا شكل غير محدد غنشروها. جوج إكس في إكس هي جوج إكس ليكسبونونسيال دو إكس ناقص واحد في إكس اللي هي ناقص ليكسبونونسيال دو إكس، إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية. هاي شحال عطينا في موان لانفيني؟ ها هي إكس ليكسبونونسيال عطينا زيرو، طبعا جوج زيرو، وهنا شحال عطينا زيرو، إذا هي زيرو، الليميت خرجت لنا زيرو. نديرو مثال آخر. عندنا ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس زائد 3 على إكس لوسك إكس تون فيغ زائد لا نهاية، إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. طبعا هذا عطينا زائد لا نهاية، و إكس هو كيعطينا زائد لا نهاية، ما لا نهاية ماهيش غير محدد. إذا هنا ديما كنعملو بليكسبونونسيال، نعملو هنا باش بليكسبونونسيال. حطينا هنايا واحد زائد 3 على ليكسبونونسيال طبعا على إكس، ياك هذا هو إكس يؤول إلى زائد لا نهاية، هي الليميت ليكسبونونسيال دو إكس على إكس، هادي جا حطينا هنا في واحد زائد 3 على ليكسبونونسيال دو إكس إكس تون فيغ زائد لا نهاية. هاديك تعطينا زائد لا نهاية، هاهي ليكسبونونسيال دو إكس على إكس سواء كان إكس أو إكس أس إن عطينا زائد لا نهاية. 3 على ما لا نهاية عطينا زائد لا نهاية، 3 على ما لا نهاية زيرو، زيرو زائد واحد واحد، واحد زائد لا نهاية زائد لا نهاية. إلا بغينا نعلو غنقولو لأن ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس على إكس في زائد لا نهاية شنو كيعطينا؟ عطينا زائد لا نهاية. ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس على إكس في زائد لا نهاية كيعطينا زائد لا نهاية. غنديرو مثال آخر، وخصنا نخدمو مزيان بزاف في الدروس ديال الدوال، خاصنا تمارين بزاف. مثلا عندنا ليميت ديال 2x موان ليكسبونونسيال دو إكس إكس تون فيغ بلس لانفيني. هادي شنو عطينا بلس لانفيني؟ هادي بلس لانفيني، و ليكسبونسيال عطينا بلس لانفيني مع هاد موان لانفيني. ميمكنش نجمعو بلس لانفيني مع موان لانفيني شكل غير محدد. هنا غنعملو بإكس، شحال تبقى لنا هنا؟ جوج ناقص ليكسبونونسيال دو إكس على إكس إكس تون فيغ زائد لا نهاية. علاش عملنا بإكس؟ باش نحسو بحال هكا ليكسبونونسيال دو إكس على إكس. إذا ليكسبونونسيال دو إكس على إكس عطينا زائد لا نهاية مع الناقص ناقص لا نهاية، جوج ناقص لا نهاية ناقص لا نهاية، وهي عطينا هادي زائد لا نهاية، زائد لا نهاية في ناقص لا نهاية ناقص لا نهاية، هادي عطاتنا زائد لا نهاية. هنا كاين الضرب في
وهي شو عطاتنا زائد لا نهاية مع الناقص ناقص لا نهاية. دونك زائد لا نهاية في ناقص لا نهاية ناقص لا نهاية. مثال آخر، ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس على إكس أو كاري بلس 3 إكس حينما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية. هنا زائد لا نهاية وهنا زائد لا نهاية، الشكل غير محدد. إذا غنقومو بالتعميل، ها ليكسبونونسيال هنا وهنايا غنعملو باش بإكس مربع. شحال تبقى لنا؟ واحد، طبعا زائد 3 إكس على إكس مربع. عملنا بإكس مربع يبقى لنا واحد، عملنا بإكس مربع حطينا هنايا إكس طونفير زائد لا نهاية. هادي غنديرو ليكسبونونسيال دو إكس على إكس مربع فوا هنا يبقى لنا واحد على واحد زائد ونختزلو إكس مع إكس يبقى لنا 3 على إكس طونفير بليس لانفيني. طبعا هادي شنو عطينا؟ ليكسبونونسيال دو إكس على إكس أس جوج عطينا بليس لانفيني، وهاي 3 على ما النهاية زيرو بقى لنا واحد. واحد في بليس لانفيني هي بليس لانفيني، لأن الليميت ديال هادي هي كيعطينا بليس لانفيني. نديرو أمثلة أخرى حتى نتمكن من طبعا النهاية. هاد الجزء هذا ديال النهاية تكون الدالة الأسية. عندنا مثلا ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس ناقص واحد على ليكسبونونسيال دو إكس زائد جوج إكس طونفير الموال لانفيني، وهي النيت غنخدموها ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس ناقص واحد على ليكسبونونسيال دو إكس زائد جوج غنخدموها في بليس لانفيني. نخدموها بموال لانفيني بليس لانفيني. بالنسبة لموال لانفيني أول حاجة كنستحضر الخاصيات. شحال عطينا الليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس موال لانفيني؟ شحال؟ عطينا زيرو، ها هي زيرو. شحال بقات لنا هنا؟ ناقص واحد. شحال عطينا؟ زيرو. زيرو زائد جوج هي جوج، دونك تعطينا بحال هكا ساهلة. عطينا زيرو ناقص واحد على زيرو زائد جوج اللي هي موان ان دومي، يعني ما فيهاش غير عوضنا. لكن في زائد لا نهاية عطينا لي زائد لا نهاية وعطينا زائد لا نهاية الشكل غير محدد. إذا غنعملو بليكسبونونسيال دو إكس. شحال تبقى لنا هنايا؟ واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال، حيت عملنا بليكسبونونسيال ما عنديش أنا نحطو في مقام على نعملو هنا بليكسبونونسيال. شحال تبقى هنا؟ واحد زائد جوج على ليكسبونونسيال دو إكس، حيت عملنا بليكسبونونسيال دو إكس. شحال يبقى هنا؟ واحد، وهنا غنديرو جوج على ليكسبونونسيال دو إكس إكس طونفير زائد لا نهاية. عاد مشينا هادي مع هادي غتبقى لنا هي واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال دو إكس، وهنا واحد زائد جوج على ليكسبونونسيال دو إكس إكس طونفير زائد لا نهاية، اللي كتعطينا واحد على ما لا نهاية زيرو، جوج على ما هي زيرو، بقى لنا واحد على واحد اللي هي واحد. ضروري خصنا دابا نخدمو أمثلة تكون شوية زايدة. إذا مثال آخر، عندنا ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس ناقص واحد على إكس أو كاري طبعا زائد لا نهاية، ثم ليميت ديال جوج إكس مربع ناقص إكس ليكسبونونسيال دو إكس في موال لانفيني. نخدمو هادو النهايتين. الليميت في زائد لا نهاية تعطينا هادي زائد لا نهاية، وطبعا إكس مربع كيعطينا زائد لا نهاية، الشكل غير محدد. إذا في البسط غنعملو بليكسبونونسيال دو إكس. شحال تبقى لنا هنايا؟ واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال دو إكس على طبعا إكس مربع. واضحة، لأن عملنا ليكسبونونسيال إكس غيبقى هنا واحد، عملنا ليكسبونونسيال إكس معندناش غنحطو واحد ليكسبونونسيال. من موراها غنجيبو هادي تحت من هادي ليكسبونونسيال دو إكس على إكس مربع عامل لي واحد ناقص واحد على ليكسبونونسيال دو إكس إكس طونفير زائد لا نهاية. هاي شوف عطينا زائد لا نهاية، واحد على زائد لا نهاية زيرو، بقى لنا واحد، واحد زائد لا نهاية طبعا زائد لا نهاية. ونقول التعليل لأن ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس على إكس مربع في زائد لا نهاية كيعطينا زائد لا نهاية. هادي راه مهمة. ها هي ليكسبونونسيال دو إكس على إكس أصلي كيعطينا زائد لا نهاية. نمشيو ديال ناقص لا نهاية. أول حاجة كنعوضو هادي حدودية الدرجة الثانية. دونك ها شحال عطينا في ناقص لا نهاية؟ دونك أكبر درجة هي هادي، عطينا زائد لا نهاية لأن الأس الزوجي. عندنا هنا الأس الزوجي عطينا هادي زائد لا نهاية، وهادي عطينا في ناقص لا نهاية زيرو. ميمكنش نديرو زائد لا نهاية في زيرو، الشكل غير محدد. وعندنا معملة، إذا غنشرو
غنضربو هادي في هادي، جوج إكس مربع ليكسبونونسيال دو إكس ناقص إكس ليكسبونونسيال دو إكس، إكس طونفير ناقص لا نهاية. وهادي عندنا خاصية، إكس مربع ليكسبونونسيال إكس حطينا ها هي زيرو، وهي شحال حطينا ثاني هي زيرو، دونك خرجت لنا النتيجة زيرو. علاش؟ لأن ليميت ديال إكس أس اثنان ليكسبونونسيال دو إكس في موال لانفيني زيرو، هو ليميت ديال ليكسبونونسيال في موال لانفيني تا هو زيرو. ندير شي مثال آخر أو تمرين يعني فيه النهايات حتى نتمكن من هاد النهايات. دابا عندنا ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس ناقص واحد أس تلاتة في موال لانفيني، والليميت ديال جذر المربع ديال ليكسبونونسيال دو إكس هو زائد واحد على إكسبونونسيال إكس زائد لا نهاية. إذا بالنسبة لهذه شحال كاين هادي في موال لانفيني؟ زيرو. غندير بحال هكا زيرو ناقص واحد أس تلاتة اللي هي ناقص واحد. ساهلة، علاش؟ لأن ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس في موال لانفيني كيعطينا زيرو، هذا هو. بالنسبة لهادي فيها جذر مربع، أول حاجة نخدموها بلا جذر، عاد نديرو جذر. هادي هي ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس زائد واحد على ليكسبونونسيال دو إكس في زائد لا نهاية. شنو عطينا هادي؟ زائد لا نهاية، وهادي واحد على زائد لا نهاية زيرو، دونك زائد لا نهاية. تعني لأن الليميت ديالي عطينا زائد لا نهاية هي الأولى. من موراها إذا اللي عطاتنا زائد لا نهاية تجمع مربع زائد لا نهاية. إذا هادي اللي عطاتنا هادي زائد لا نهاية، دونك خرجنا النتيجة زائد لا نهاية. نديرو واحد شي جوج نهايات وننهي الحصة. عندنا ليميت ديال جوج إكس مربع ناقص إكس زائد واحد ليكسبونونسيال دو إكس في موال لانفيني، وعندنا ليميت ديال ليكسبونونسيال دو إكس على إكس أس تلاتة زائد إكس زائد واحد في بليس لانفيني، هادي في موال لانفيني بليس لانفيني. دونك باش نخدمو هادي هي أولا كنخدمو هادي وهادي، هادي في موال لانفيني كناخدو أكبر درجة لأنها حدودية، أكبر درجة باعتبار أن الأس الزوجية عطينا هادي زائد لا نهاية، هي زائد لا نهاية، نكتبها غير للتوضيح. وهي شحال عطينا؟ زيرو. ما كنهتموش بهاد ناخدو أكبر درجة. إذا هذا الشكل غير محدد غنضطرو، هي كي دايرة هادي معملة، غنشرو نديرو جوج إكس مربع غنضربوها في ليكسبونونسيال ناقص إكس ليكسبونونسيال زائد واحد ليكسبونونسيال في موال لانفيني. هادي راه خاصها إكس أس إن ليكسبونونسيال إكس عطينا زيرو، ها هي، وهاي تا هي عطينا زيرو، الثالث عطينا زيرو، كلشي إذا زيرو. ونقول لأن الليميت ديال هادي زيرو، الليميت ديال هادي زيرو، الليميت ديال زيرو، هذا هو التعريف. بالنسبة لهادي هي هاي شحال عطينا؟ زائد لا نهاية، وهادي تاخدو أكبر درجة زائد لا نهاية، فورم انديتيرميني. ألور غنمشيو نعملو لتحت، هي اللي غنكتبو هي ليميت ليكسبونونسيال دو إكس على نعملو الإكس أس تلاتة كلها، تبقى هنا واحد. شحال عندي؟ إكس، نعمل في إكس أس تلاتة، إذا بقى خاصني إكس مربع نحطها في المقام. نعمل في إكس أس تلاتة ما عندي والو، ندير هنا واحد على إكس أس تلاتة، إكس طونفير بليس لانفيني هي الليميت. نكتبو هادي تحت هادي هادي هي ليكسبونونسيال دو إكس على إكس أس تلاتة في واحد على واحد زائد واحد على إكس مربع زائد واحد على إكس أس تلاتة، إكس زيرو واحد على إكس أس تلاتة إكس طونفير بليس لانفيني. هاي شحال عطينا خاصية؟ ليكسبونز إكس على إكس أس إن كيعطينا بليس لانفيني، هادي بليس لانفيني، وهادي واحد على ما هي زيرو، واحد على ما هي زيرو، شحال بقى لنا؟ واحد، واحد بليس لانفيني بليس لانفيني، دونك النتيجة هي هنا تساوي بليس لانفيني، عرفنا بليس لانفيني. نعم، نكون قد أنهينا هذه الحصة، إلى حصة قادمة إن شاء الله باش نخدمو بها باقي نخدمو النهايات.